السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة بقى معانا شوية فشة كده متحمرين بطريقة جميلة جدا، وهنعمل كمان الكرشة بالصلصة والحمص بأسهل طريقة. وهنشوف ازاي هنغسل الفشة كويس ومش هنخلي فيها زفارة، وهنطلع منها احلى شوربة، وهنقطعها بطريقة جميلة عشان تبقى حلوة في التقديم. وهنعيد على تنظيف الكرشة وهنعرف ازاي ننضفها، وهنعمل لها محلول ملح كده جميل يضيع منها اي زفارة، وهنسلقها بطريقة جميلة، وهنشوف ازاي هنعملها بالصلصة والحمص زي ما هتشوفوا دلوقتي. وهنعمل سلطة بسيطة خالص بالطريقة دي. يلا بينا كده نبتدي. بس لو انتي اول مرة تشوفي قناتي حطي لايك للفيديو عشان يوصل لاكبر عدد، واشتركي في القناة وفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. هنا معايا الفشة دي كانت نص فشة، مش الفشة كاملة يعني. اول حاجة كده انا بقطع من ناحية الزور، هشيل اي جلد معايا على الزور كده. دي كانت حتة فشة كنت باخدها بالطريقة دي. اي جلد بقى واي دهون معايا على الزور بتخلص منه. بفتح بقى الزور كده من جوه عشان اعرف انضفه كويس بالشكل ده كده. وهنا برضو الجزء ده بتخلص من الدهون اللي حواليه برضو، وبفتحه عشان انضفه من جوه كويس بالشكل ده كده. هخش بقى على الفشة، اي دهون موجودة عليها بشيلها بالطريقة دي، وبقطعها كده مكعبات كبيرة وبسلقها زي ما هي. لو عايزة تقطعيها صغير خالص عادي جدا، بس انا بقطعها كده ايه مكعبات كده كبيرة، هي كده كده هتكش في الحل. بصوا من جوه نضيفة وزي الفل، وكانت طازة وجميلة جدا. معايا برضو الجزء ده كده هسيبه زي ما هو كبير كده، وادي الزور معايا مفتوح. بفتح برضو الاجزاء اللي زي كده، بتأكد ان مفيش اي تجمعات دموية من جوه، وهغسلها بقى ايه كويس جدا مرة واتنين وتلاتة بتعيدي عليها، عشان الحاجات دي بتبقى عايزة غسيل يعني تحت مية جارية كده كويس جدا. هغسلها بقى هنا اخر غسلة قبل ما احطها في المحلول الملح اللي هنعمله، عشان يضيع منها اي ريحة واي ريحة زفارة. بصوا هي نظيفة وكانت طازة ما فيهاش اي حاجة. وادي الزور معايا اهو، انا فاتحاه من جوه، وبالسكينة كده هتحطي فيه تشيلي اي تجمعات بتبقى دم كده، بتشيليها اي جلد جوه بتشيليه بتنضفيه خالص. بفتح اي حاجة جواه كده مش بخلي فيه حاجة، والجلد بشيله او الدهن اللي من بره كده بشيله. نفس الحكاية هنا، ده جزء تاني بحكه كده بالسكينة تحت المية. بصوا بيبقى نضيف معايا زي الفل. بصوا بقى ازاي. هنا بقى انا غسلت البولة كويس جدا، ورجعت بقى الفشة عشان احطها في المحلول. عملت دقيق وهحط ملح وعصر عليها ليمون مع شوية مية طبعا صغيرين كده، وبدعك بقى كل الفشة اللي معايا دي بايدي مرة واتنين وتلاتة تشيل من عليها اي حاجة. بسيبها حوالي كده يعني من ربع ساعة نص ساعة،
حسب وقتك، وكل شوية بقلب اللي فوق واللي تحت كل شوية ايدي فيها. كده بعد ما سبتها حوالي تلت ساعة. بصوا ميتها نضيفة خالص، مفيش اي دم ولا حاجة. هغسلها بقى كويس جدا دلوقتي واسيبها تتصفى قبل ما اشتغل فيها وقبل ما اسلقها. بصوا المية نضيفة مفيش اي حاجة، وريحتها بتبقى جميلة جدا. وبصوا الزور ابيض من جوه ازاي. كده انا خلاص هسيبها كده تتصفى. هخش بقى دلوقتي على الكرشة. انا كنت جايباها متنضفة جاهزة، هعملها لي كده على السريع. كان نفسي ان انا اجيبها لكم مش متنضفة علشان اوريها لكم انها سهلة جدا. بجيبها كده واحط عليها مية مغلية لمدة 10 دقايق. اي حاجة اللي هو القشر الاسود اللي بيكون عليها ده بيطلع معايا بسهولة. حتى لو انت جايباها متنضفة لازم بتجيبيها وبتعيدي عليها تاني زي ما انت شايفة، وتحكيها كده بالسكينة عشان تضمني نظافتها. في هنا حتت كانت لسه ما طلعتش كده، الحتت السودة دي تطلع معايا عادي. وفي كمان كرشة بتبقى لونها بيبقى ابيض قوي ساطع البياض، وفي كرشة بتبقى لونها سمني كده او اللون البيج ده اللي انت شايفاه. يعني مش شرط تكون بيضة خالص، لا في اللون ده، يعني هي لون الذبيحة بشرتها عاملة كده، مش شرط تكون بيضة خالص. بصوا الحتت اللي هي السودة دي بتطلع معايا مفيش اي مشكلة. انا كنت عايزة اجيب لكم اللي هي القطعة اللي تبقى عاملة زي خلية النحل كده، بيبقى فيها فجوات كده، بتبقى صعبة، في ناس كتير بتستصعبها يعني في التنظيف. كنت عايزة اوريكي ازاي هتطلع معاكي في ايدك كده بسهولة زي القشرة، مفيش اي حاجة. انا بعيد عليها كده. طب ده بقى الجلد اللي هو بيكون من ورا، بتشيلي كل الجلد اللي ورا ده، بتشديه كده بايدك بيطلع معاكي بسهولة. وبرضو بحكه كده بالسكينة، شايفين كلها بتنضف معايا مفيش اي مشاكل. وادي الجلد اللي ورا كله بيطلع، بتشديه بايدك كده خلاص. اهو كده خلاص معايا. هنا بقى الجزء ده اسمها ام الشلاتيت، عاملة زي المناديل كده، تشيلي منديل ورا منديل كده، دي اسمها ام الشلاتيت. هو طبعا عشان نضف كده على السريع كان لسه دابح، فعملها لي كده على السريع. ففي اجزاء اللي هي زي كده انتي بتعمليها في البيت. بصوا انا بعملها بايدي بتطلع عادي القشرة مفيش اي مشاكل، ولا حطيت كربونات ولا حطيت اي حاجة، مجرد مية سخنة وفي ساعتها تعمليها. والاجزاء اللي هي تبقى صعبة شوية كده بتعمليها بالسكينة هتطلع عادي جدا. غسلت بقى هنا كل الكرشة. هنا الجزء اللي هي ام الشلاتيت دي او اللي عاملة زي المناديل كده، بغسلها كويس جدا وبشيل كده منديل منديل كده زي ما انت شايفة تحت المية، مفيش اي حاجة، وبتنضف معايا بسهولة جدا. هعمل بقى دلوقتي المحلول الملحي، هيضيع لي ريحة الزفارة خالص وريحتها، وبيديها الليمون ريحة كويسة جدا. ده معايا ليمونتين كده بقشرهم، بعصره الاول، وهحط معايا شوية ملح، والملح يكون خشن شوية، وبدعك بقى فيها كده بالليمون والملح
كل جزء مرة واتنين وتلاتة، دعكي فيها على قد ما تقدري. الليمون بيديها ريحة حلوة جدا وبيضيع منها اي زفارة. سبتها بقى حوالي نص ساعة وبعدين شطفتها كويس وقطعتها، ودلوقتي بحطها في مية مغلية وهتخلص من المية دي عشان دي بيكون فيها نسبة زفارة عالية، فبتخلص منها وبطلعها من المية وبحط مية جديدة عشان نسلقها. هنا معايا ورق لوري، عود قرفة، معايا حبهان، فلفل اسمر، ومعايا بصلاية. لو عندك فلفل اسمر حصى بيكون احسن في السليق عشان بيخلي الشوربة فاتحة. الفلفل المطحون بيخلي الشوربة شوية بتبقى غامقة. هنا هي هسيبها تغلي كده، واي ريم بيظهر على الوش بتشيليه عشان يساعد ان هي تغلي، وفي نفس الوقت بيكون في زفارة شوية. سبتها بقى تغلي كده مع نفسها، وسلقتها نص سلقة، ما سلقتهاش للاخر او 3/4 سلقة عشان هتكمل في الصلصة. هنا بقى معايا الفشة نفس الحكاية، حطيت مية بتغلي كده على النار وعديها غلوتين واتخلص من المية دي. انا مش عايزة المية اللي يكون فيها ريم، وهحط معايا معلقتين من الخل. وهي بتغلي كده على النار احط معلقتين خل غلوتين، شايفين بتطلع الريم كده ازاي، واتخلص منها ونشيلها خالص من المية دي. احطها بقى في الحلة واحط معايا طماطمايه وبصلايه وقرن فلفل، هشوحها كده معايا على السريع كده مع الخضار، واحط معايا شوية فلفل اسمر. شوحتها وبعدين هحط شوية مية مغلية يدوب كده تغطيلي بس ايه الفشة، مش هكتر مية قوي. هحط معايا ورق لوري، حبهان، عود قرفة، واسيبها تتسلق كده على اقل من مهلها. لو انتي بتشربي الشوربة ممكن تزودي شوربة، لو انتي مش بتشربيها بسيبها كده زي ما هي تتشرب الشوربة من نفسها كده، مش بزود مية. كده هي اتشربت كل الشوربة. هعمل بقى دلوقتي الصلصة بتاعت الكرشة. حطيت شوية زيت وشوية وقطعتين من الزبدة، وهنزل بالكرشة بتاعتي كده هشوحها، هديها لون تحمير كده حلو. وبعدين هنزل بمعلقة توم بالفلفل تديني ريحة جميلة ليها بالشكل ده. وهنزل بقى بالتوابل. معايا بقى هنا معلقة صغيرة ملح، نص معلقة من الكركم، نص معلقة بابريكا، ومعايا نص معلقة من الفلفل الاسمر، نص معلقة من الكمون، نص معلقة من السبع بهارات. البابريكا والكركم هيدوني لون جميل جدا للكرشة. هتشوفوا حتى لونها دلوقتي هيتغير وانا بحمرها، بيديني لون ذهبي كده جميل ويخلي لونها جميل جدا. هنزل بقى دلوقتي بصلصة الطماطم بالشكل ده كده، وهحط معايا معلقة صلصة كبيرة. هكون نقعة الحمص الطبيخ، نقعاه بقالي 3 ساعات. هتشوفي شكله دلوقتي اهو، بيبقى نص كده، اسمه حمص طبيخ عند العطار. تنقعيه قبلها بساعتين او 3 ساعات، وبعدين بحطه مع الصلصة بتاعتي كده وهي بتغلي، وهزود كوباية من الشوربة او كوباية مية سخنة، وهسيبها. مش هتزودي قوي لا شوربة ولا مية، على قد ان هي ايه تتغطى، وعلى قد ايه لحد ما الحمص بتاعي يستوي. معايا بقى هنا الفشة كده بعد ما بردت، هقطعها بقى شرايح بالشكل ده. تقدري تقطعيها مكعبات، شرايح، بالطريقة اللي تعجبك. انا بقطعها كده طرنشات كده. برضو الزور هقطعه كده برضو طرنشات، بتبقى جميلة جدا في التقديم، وبتبقى على قد اللقمة كده وشكلها بيكون جميل زي ما انت شايفة بالشكل ده. برضو الزور كده قطعته حلقات. معايا بقى هنا 3 معالق من الليا انا بشرها، احطها بقى في صينية كده علشان احمر الفشة بتاعتي، واحط شوية زيت وقطعتين من الزبدة. هنزل بقى كده بالفشة تاخد تحميرة حلوة كده الاول. هشوح فيها كده شوية تاخد بس لون تتحمر معايا، وهنزل عليها بمعلقة كبيرة
من الثوم مدقوق مع الفلفل، تديني ريحة وطعم جميل جدا للفش. معايا بقى هنا البهارات، معايا معلقة ملح، نص معلقة فلفل، نص معلقة كمون، نص معلقة من الكزبرة، نص معلقة من السبع بهارات. احط بقى الكلام ده كله كده مع بعض واشوحها، وهنزل عليها بقرنين من الفلفل بالشكل ده كده متقطع كده. خلاص انا مش هضيف اي حاجة، تتشوح معايا كده شوية وهطفي عليها. هي خدت لون معايا كويس جدا زي ما انت شايفين كده، وريحتها كانت جميلة جدا كده. خلاص هي خلصت معايا. هقطع بقى البصل بالطريقة دي كده جوليان، هعمل سلطة كده على السريع. ومعايا بقدونس هقطعه كده برضو. الاكله دي لما بيبقى جنبها البقدونس بس في السلطه بتبقى جميله قوي، والبصل بيبقى منزل ميته كده وبتبقى حاجه جميله. احط شويه ملح وشويه كمون وهسيب البصل كده ينزل الميه بتاعته عقبال ما اقطع الطماطم. قطعت برضو الطماطم كده طرنشات بالشكل ده كده. طلعت معايا سلطه بسيطه خالص ما فيهاش اي حاجه. وده بقى الشكل النهائي للأكلة بعد ما خلصت. ادي الكرشة وادي الفشة وادي السلطة وطبق مخلل جميل جدا كده محترم ما شاء الله. كانت أكلة جميلة. وادي السلطة بسيطة خالص ما فيهاش اي افتكاسات، وادي الفشة وادي الكرشة بتاعتي بالصلصة كانت جميلة وريحتها كانت جميلة جدا. جربيها بالطريقة دي وان شاء الله هتعجبك. شايفين التحمير عامل ازاي؟ بجد كانت أكلة جامدة جدا. حطي بقى لايك للفيديو اذا عجبك الفيديو، واعملي اشتراك لو انت مش مشتركة في القناة، وفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد هينزل معانا ان شاء الله في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.